ليش هيك من تمه؟ هون ليش؟ بس هو ميت، بحنطوه، بحطوا له هيك مواد. شو؟ بحنطوه. تعال احط لك هاي تصور فيها. رح احط له وحده من لون ثيابه بيج. البيج بيجي على الاسود. يلا طلع هون، طلع طلع بالماما، طلع. اوه عيني صار مثل ابو شهاب تبع باب الحارة، هو ابو. يلا let's go نروح ناكل. اما وين بدك كنت تحطها واتركني؟ طيب ولا ولا لا صوري هيك هيك انت بعد زعلان. طلع هيك، طلع. طيب هاي اللي فوق حقيقية؟ كله حقيقي. حقيقي. لا هذا صدف كله حقيقي. في عندك تسمع صوت. تعال هي ما بتعرف ادم، تعال فرجيك هي الشغلة شو بتصير. تعال هي خليك شوف شغله. لا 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 حملية. لا لا ما بيقوس هذا بلاستيك، بلاستيك خلاص هذا نزله على اليوتيوب. ليك تعال بس قل له سلامتك، بس قل له كيف بده كيف بيسمع صوت البحر. تعال تعال، هاي الصدفة حطها عندنا بتسمع صوت صدى البحر. سامع؟ سامع صوت البحر؟ طلع طلع بالماما، طلع طلع علي هون بسمع صوت صدى البحر. شايف رح ينزل بقلبك. سمعت؟ طيب تنزل خليه. انا بعرف سمعتك. وين انت وين شو صوت هي البحر؟ صدفة. طيب هاي فينا نسمع صوت البحر فيها؟ هلا هي وسخة عشان ما توسخ. إيه بس كله فيك تسمع. لا لا خلص تمام. هاي فينا نسمع فيها؟ لا هيك شوي صغيرة. شو هاي وردة حقيقية؟ ليش ما سمعت بهدية؟ يلا go. سمعت؟